هم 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 هم. هي الدبدوب انبسط ووصل للعسل. نيجي للحيوان اللي وراه، شو اسمه؟ شو اسمه؟ البقرة جوعانة وبدها تاكل. حكت لنا أنا يا حلوين باكل العشب، بس العشب بعيد كتير، كيف بدي أوصله؟ طب مين البطل اللي يحكي لي كيف بدنا نكتب الخط العمودي؟ مرة ثانية من فوق. يلا نمشي البقرة على العشب، يلا مع بعض. وصلت، يلا نوصلها للعشب. هم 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 هم. البقرة صارت مبسوطة. نيجي على الحيوان الأخير، شو اسمه؟ شو اسمه؟ والكلب.